سلام سلام البنات، واش راكم خواتاتي حنوناتي؟ صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. على بالي طولت شوية عليكم، كنت نحط لكم غير في les posts. واش راكم؟ كيفاش جوزتوا العيد؟ ان شاء الله تكونوا جوزتوه بخير وفرحانات ومهنيات وكل شيء جاز. هو هذا كما يقولوا المراركه. حنوناتي، كنت وعدتكم باللي راح نحط لكم واحد la petite vidéo باش نوريكم كيفاش تصوروا هادوك الحوايج اللي قلت لكم، اللي عندها يعني حاجة حبت تبيعها، حاجة زيادة عندها في الدار حبت تبيعها، مستعملة ولا جديدة، المهم اي شيء حبيتي تبيعيه قلت لكم صوروه، ديروه، صوروه فيديو ماشي تصاور، parce que البنات راهم بداو يبعثوا لي تصاور في الفيسبوك. ما تبعتوليش تصاور البنات، الله يسجيكم، صوروها فيديو. دوك انا مثال هنا عطيت لكم هذا المثال، راني حطيت هاد السندره، مانيش نبيع فيها البنات باش نفهمكم برك. مثلا عندك صباط، عندك حوايج تاع تصديره، عندك fauteuil، عندك n'importe quelle حاجة، سواء كبيرة ولا صغيرة، تاع القش تاع الدار، ولا عندك فريجيدير، عندك كرسي، اي شيء حبيتي تبيعيه، خدي التليفون ديالك، ديري في la position راقد البنات، la position راقد ماشي واقف التليفون، parce que كي ديري التليفون بالوقفه تجي تصويره صغيرة ما يجيش باين. donc رقدي التليفون ديالك، يعني ديريه افقي ماشي عمودي، وحطي وصوري هذيك الحاجة ديالك هكذا. قال ما زعما دوك نفهمكم كيفاش، قال زعما صوري هكذا، قال السلام عليكم البنات، voilà عندي هاد الصنداله حبيت نبيعها، راني طالبه فيها مثلا 100,000، تحبي تقولي السومه تاعك، تحبي ما تقوليش. هذه هي la pointure تاعها 38. اللي راهي intéressée تعيط لي في numéro التليفون، donc نحطه لكم في اخر الفيديو numéro التليفون، حتى numéro التليفون اللي حطيته لكم البنات. من المهم تحطي ورقة مكتوب فيها تهدري واش حبيتي، قال زعما عندي هاد الفريجيدير حبيت نبيعها، هاي ليك مازالها في bon état مازالها هكذايا، وتحطي ورقة مكتوب فيها numéro التليفون ديالك. ولا ما حبيتيش تحطي numéro التليفون، عندك فيسبوك مثلا، المهم تحطي حاجة وين يتصلوا بك الناس باش يقدروا يعيطوا لك. تبعتوا لي les vidéos تاعكم في الفيسبوك ديالي اللي هو همسات خديجة، والتصويره نفسها اللي راني حطيتها هنا في اليوتيوب. اقعدوا حتى الاخر تاع الفيديو، حتى تخلص la vidéo كامل، راني حطيته لكم في الاخر كامل الفيسبوك ديالي. سمحوا لي البنات، لا غالب خرج لي في الاخر تاع la vidéo، تشوفوها يعني التصويره باش تعرفوا الفيسبوك ديالي كيفاش داير، همسات خديجة باللغة الفرنسية. هذا ما كان. donc تحبي تقولي السومه تاعك، ما تحبيش تقوليها، كيما حبيتي. هذا هو حنوناتي. قلنا surtout ما تنساوش باللي ما تنساوش باش ديروا تليفون راقد ماشي واقف، راني ن insister عليها، وفيديو ماشي تصاور البنات، فيديو غير صغير. هاولي دوك نعاود لكم. قال السلام عليكم البنات، هاوليك عندي هاد السنداله حبيت نبيعها، la pointure تاعها 38، هاوليك اللي راهي intéressée تعيط لي في هذا الرقم، انا رقم درت برك هكذاك، تعيط لي في هذا الرقم. هذا ما كان. وتبعتي لي la vidéo تاعك فيها 1 minute ولا 30 secondes ولا واش كاين، وانايا ندير هذاك الشيء اللي باقي. البنات راني نستنى فيكم، وتهلاو والسلام سلام.